توفيق اللي قتل مرته في وجده على الخيانة الزوجيه. شكون السبب ديالو الرئيسي؟ السبب ديالو هي اختو، ان كانت صح شيرت اختو، وكانت ديك البنت خارجه الطريق الله يرحمها، الجوجه اللي قتلها بهذيك الطريقة ديال الوحشيه، راه عينيها جبدها وفرحها من قلبها. اختو السبب، وهو راه هذوك اللي قالوها له في الحبس من هبط هذا الاعتقال هذا راه ضرب جوج فيهم، هذوك اللي كانوا كيقولوها له في الحبس. إيه باش تعرفوا هذاك الدري راه راجل وما حقار ما كيتعدى. راه المرا ديالو مات تما، مات با، رباوها واحد الناس تكلفوا بها، وبالتالي خرجت للطريق، ودوك الناس محتفظين ومحترمين خرجوها عليهم، ومشات كرات بيت مع دخلت هاد التوفيق اللي قتل مرتو. كانت دير التيك توك ديال البيجامات شو شي، جوجاتها لخوها، من جوجاتها لخوها، خوها هبط بواحد 3 شهور الحبس، تزوجوا في شهر واحد، شهر جوج، شهر ثلاثة، هبط للسجن على القرقوبين. الخدمة ما كايناش في وجدة، كاين لا معامل لا وزينات في وجدة، لا câblage لا خياطة لا centre d'appel، تيبيع القرقوبي وكارين بيت مع الجيران. من هبط هذيك 3 شهور في الحبس كتمشي هي تتفسد في دار اختو ديال اكرام، كتغوت لها ال victime وكذا. في الحبس كانوا كيمعنيو عليه، ما يقدوش يقولوا له en face، يقولوا له سير المراق، سير اللي مرتك تتجيب لك الباني. هادي وصلاتو الهضره، من وصلاتو الهضرة وسط السجن، من خرج من الحبس من 3 شهور، من قارن الهضرة ديال اللي كانت كيسمع في السجن مع ديال مرتو، لقى داكشي مناسب، وشاف فيديوهات وشاف نماري، وبقات فيه الشمته ما تيبغيها، ما كانش يفنيها، ما كانش يقتلها بديك الطريقة باش خلى هنا بان، واخا ما بان حقار وبان ماشي راجل من دار لها هكاك، بان حقار وبان ماشي راجل. إن ولية هي، إن انت بحال اللي واخدها بالزز، بحال اللي واخدها بالسيل، فهمتيني؟ وجبتيها حتى نهار الماتش د هولندا، كلشي كيتفرج في الماتش، لقيتي كتتعذب فيها كدا. اذا انت من ما قتلتيش اختك، من ما فنيتيش اختك، هي اللي كانت تديها. راه اذا بحال ديك البنت حطيتي عليها الباطل ولا درتي لها la PJ باش قرات بلا خاطرها، ان العصا كتخليك تقر بلا خاطرك وكدا، فهمتيني؟ اما خوتي هي هاد الوقت هادي لقيتي المراة كتفسد عليك، طلقها وشوه بها، وكان بلا الدل تهجر، كان يمشي للداخله صافي ديك المدينة، شوه بهذيك المراة بان خانتني وهادي وما دي منك والو، وطلقها وسير الناظور ولا سير للداخله خدم في الاخطبوط. قولك دابا انت راجل وزويون، حسن هو هبط دابا للسجن، هو انتقم من الاخرين، يعني جاهم على الغفلة، ما قالهمش هذوك هما اللي قالوا ولا هما، هو في خبار، هو راه حباس، هو راه حباس. راكم عارفين بلا مسانطراوي راه تعرف الجرانه ملي كتبول السانطراوي، راه كتعرف الحوته ملي كتبول، فهمتيني اخوتي؟ وبنادم ما يتيقش اللي قال لك، راه قال فيك عاد قال لك، كون ما قالش فيك والله ما يقول لك. والثقة جريمة، ولا ثقة في عتيقه. وياك من الشياطين، الشياطين تيجيو بلاصة انس، هما ديرو الشياطين كيديو الهضرة ويجيبوها، يوصل لمرت الراجل الهضرة، يوصل الراجل الهضرة، فهمتيني؟ هادشي كامل سبابو الغيرة وسبابو الحسد وسبابو الكره، وما كانش يفنيها، ما كانش يضربها، كان يزرق لها عينيها، يضربها بالتصرفيق كاع وكذا وهادي. ماشي انت قابطه النهار كامل وانت كتعذب فيها، والليل كامل وانت كتعذب فيها، وفي التالي جابد لها عينيها ومحيد لها قلبها. هو خوتي راه بحال اللي حماق وسط السجن، يا خصكم تعرفوا، تيقولوا هيا حدايا، هيا غادا، هيا ناعسه حدايا، هيا ساره، فهمتي؟ تيحلم ومسخوط دبر على مسمار وخشارد وخياتين اللي كانوا كيدقوا عليه وسط الحبس. انا هو راه ضرب 3 شهور وخرج، ما كاملاش الشهر ولا عاوتاني بالمؤبد، فهمتيني؟ اش نقول لكم اخوتي خواتاتي العزاز، ما تثقوش اي واحد جا قال لك شي هضره، ما عطية هو الاول داك اللي قال لك الهضرة، عرفوا راه الشيطان. ولا باز على الوالدين ودفع البراكه تريب. واش نقول لكم، البنات ما تثيقوش بالدراري والدراري ما يثيقوش بالبنات. هادشي اللي نوصيكم عليه. ديروا المستقبل البنات عاد قلبوا على الراجل، الرجال ديروا المستقبل عاد قلبوا على البنت. الفتاة بلا حبيب بحال الأرض، بحال البنت، الفتاة بلا حبيب بحال البقرة بلا حليب، والرجل بلا فتاة بحال الأرض بلا نبات، حياة عذاب. توفيق اللي قتل مرتو في وجدة على الخيانة الزوجية، شكون السبب ديالو الرئيسي؟ السبب ديالو هي اختو، ان كانت صح شيرت اختو، وكانت ديك البنت خارجه الطريق الله يرحمها، الجوجه اللي قتلها بهذيك الطريقة ديال الوحشيه، راه عينيها جبدها وفرحها من قلبها، اختو السبب. وهو راه هذوك اللي قالوها له في الحبس من هبط هذا الاعتقال هذا، راه ضرب جوج فيهم هذوك اللي كانوا كيقولوها له في الحبس، إيه باش تعرفوا هذاك الدري راه راجل وما حقار ما كيتعدى. راه المرا ديالو مات تما، مات با، رباوها واحد الناس تكلفوا بها، وبالتالي خرجت للطريق، ودوك الناس محتفظين ومحترمين خرجوها عليهم ومشات كرات بيت. مع دخلت هاد التوفيق اللي قتل مرتو، كانت دير التيك توك ديال البيجامات شو شي جوجاتها لخوها، من جوجاتها لخوها، خوها هبط بواحد 3 شهور الحبس، تزوجوا في شهر 1 شهر 2 شهر 3، هبط للسجن على القرقوبين. الخدمة ما كايناش في وجده، كاين لا معامل لا وزينات في وجده، لا câblage لا خياطة لا centre d'appel، تيبيع القرقوبي وكارين بيت مع الجيران. من هبط هذيك 3 شهور في الحبس، كتمشي هي تتفسد في دار اختو ديال اكرام، كتغوت لها ال victime وكذا. في الحبس كانوا كيمعنيو عليه، ما يقدوش يقولوا له en face، يقولوا له سير المراق، سير اللي مرتك تتجيب لك الباني. هادي وصلاتو الهضره، من وصلاتو الهضرة وسط السجن، من خرج من الحبس من 3 شهور، من قارن الهضرة ديال اللي كانت كيسمع في السجن مع ديال مرتو، لقى داكشي مناسب، وشاف فيديوهات وشاف نماري، وبقات فيه الشمته، ما تيبغيها، ما كانش يفنيها، ما كانش يقتلها بديك الطريقة باش خلى هنا بان، واخا ما بان حقار وبان ماشي راجل من دار لها هكاك، بان حقار وبان ماشي راجل. إن ولية هي، إن انت بحال اللي واخدها بالزز، بحال اللي واخدها بالسيل، فهمتيني؟ وجبتيها حتى نهار الماتش د هولندا، كلشي كيتفرج في الماتش، لقيتي كتتعذب فيها كدا. اذا انت من ما قتلتيش اختك، من ما فنيتيش اختك، هي اللي كانت تديها. راه اذا بحال ديك البنت حطيتي عليها الباطل ولا درتي لها la PJ باش قرات بلا خاطرها، ان العصا كتخليك تقر بلا خاطرك وكدا، فهمتيني؟ اما خوتي، هي هاد الوقت هادي لقيتي المراة كتفسد عليك، طلقها وشوه بها. وكان بلا الدل تهجر، كان يمشي للداخله صافي، ديك المدينة شوه بهذيك المراة بان خانتني وهادي وما دي منك والو، وطلقها وسير الناظور ولا سير للداخله خدم في الاخطبوط. كونك دابا انت راجل وزويون حسن. هو هبط دابا للسجن، هو انتقم من الاخرين، يعني جاهم على الغفله، ما قالهمش هذوك هما اللي قالوا ولا هما هو.